صبرا يا نفسي، صبرا يا نفسي، صبرا يا نفسي معن الله. ورحاب الشام، ورحاب الشام صرخت صبرا فطريقي، صبرا فطريقي، صبرا فطريقي مني نيران. والحور تنادي، والحور تنادي، والحور تنادي للرضوان. أتذكر لما ودعتك يوما وبكيت علي من الإشفاق، قلت يا ولدي لا تكوي كبدي تقتلني الذكرى والأشواق. ورحلت لأني أبصر في زمن كفر يتسلط في الأجواء، فحملت سلاحي ورفعت لوائي ومضيت أقاتل في الأعداء. في الجنة أشدو وأغرد أحدو وأرتل آيات القرآن.